ركبت بوارق الذكرى ومن مسرى إلى مسرى صو خواطري شعرا فسبحان الذي أسرى عرفت الله بالسور وفي الآيات. الحمد لله، بسم الله. درس جديد مع dialectuto.com. بالنسبة لهاد لا فيديو بإذن الله غادي نشوفو الانترفاس اكسل 2013. أول شيء ملي تلونسيو الإكسل شنو عندنا لو باكستيج. لو باكستيج هو هاد لا فيو اللي عندنا هنايا فيها بليزيور انفورماسيون. تنلقاو نوفو كلاسور bienvenue dans Excel وهنا تنلقاو دي موديل دو كلاسور تيقدمهم لينا اكسل 2013. لو تيتر ديالهم مثلا بحال لو تيتر ديال الموديل budget familial, budget d'entreprise, tendance des dépenses. ملاحظة ما كاينش غير هادو كاين مجموعة ديال لي موديل. فتيبان لي شي موديل مناسب مثلا بحال ليست دو بريزونس كليك تيعطيني اون ديسكريبسيون ومن بعد بوطون كريي. هاد لو موديل يمكنني هو نعتمد عليه او ناخدو كاكزومبل. غادي نكليكي على بوطون فيرمي. لما لقيتش لو موديل ديالي مثلا كنت نقلب على دي موديل باش نشوف كاكزومبل نخدم بهم ما لقيتش. لاحظوا شنو عندي الفوق هنا recherche suggéré ولا recherche modèle en ligne، يعني تيقلب على لو موديل في لو سيت ديال الاكسل. غادي ندير فاكتور، عندكم بودجي فاكتور كالندري ديبونس ليست فاكتور وتعطيني دي موديل عندهم علاقه مع لي فاكتور. فكذلك يمكن لي مثلا هذا الموديل فاكتور كوميرسيال كليك تنلقى لا ديسكريبسيون كريي ونطلق منه ونخدم به مثلا لا بان لي مناسب. غادي نرجع لو باك ستيج، يعني ملاحظه انا ديما في لو باك ستيج غادي نرجع في المكان فين كنا. غادي نكليكي على هاد لا فلاش الفوق كاع نوفو كلاسور، غادي نكليكي على نوفو كلاسور وهنا تندخل في وسط اكسل 2013. غادي نرجع للانترفاس، غادي نرجع فين كنا الباك ستيج وغادي نرجع هاد لا زون غادي نشرحها نشوفوها بشكل مفصل. كليك على اونغلي فيشي وهنا لاحظوا كاين بليزيور اوبسيون كذلك في وسط هاد لو باك ستيج. فانفورماسيون عندي protéger le classeur، là بغيت protéger par mot de passe، inspecter le classeur، version ديال le fichier تخدمو به، option d'affichage، d'autres informations عندهم علاقة مع la taille، le titre، création، l'auteur. فتيقدمنا مجموعة ديال المعلومات غادي نشوفوها في وسط l'information. nouveau، là بغيت نكري ان كلاسور جديد أو نخدم بان موديل. ouvrir classeur، لاحظوا هنا اونتر بارونتيز utilisation récente، بمعنى في هاد لا زون انا ما عندي حتى شي كلاسور خدمت به من قبل، ولكن الانسان تيبدا يخدم بالاكسل شنو تيلقى ملي تيحل الاكسل وتيدخل في هاد لا زون ديال اوفرير تيلقى لي كلاسور اللي خدم بهم من قبل، فبلا ما يقلب عليهم يقد يكليكي عليهم غير هنايا ويكمل الخدمه. سكاي درايف، لا كنت سجلت لو فيشي ديالي في وسط سكاي درايف. ملاحظه من الاشياء المهمه اللي ولات حاليا هاد لو سكاي درايف غادي نخليها في اون فيديو ابار. غير هنا بشكل عام كنا نونجستريو في وسط لو سكاي درايف، ولكن في هذه الحاله كما تيبان لكم خاصنا نديرو اون كونيكسيون هنايا. فقط اون كونيكسيون تتكون بان كونت اوتلوك مثلا ولا هوت ميل. اورديناتور، دوسي ريسون هنا لومبلاسمون ولا باركورير وتمشي نقلب مثلا على لو فيشي فين سجلتو. ajouter un lien نفس البرانسيب ديال لو سكاي درايف. enregistrer، فيمكن enregistrer في لو سكاي درايف او في الاورديناتور كذلك ajouter un lien. امبريمي، ملاحظه قبل ما ندوز امبريمي غادي نخصص باذن الله اون لوسون ابار ديال لو سكاي درايف، كيفاش نونجستريو في لو سكاي درايف، كيفاش نديرو اون كونيكسيون باش نونجستريو في ان سكاي درايف، كيفاش نديرو ان بارطاج في ان سكاي درايف. حقاش من الاشياء اللي ولات مهمه. وبالنسبه لو برانسيپ ديال لو سكاي درايف ما بداش في الحقيقه في 2013 ولكن كان في 2010 2007. امبريمي فيعطينا لي زوبسيون ديال لامبريسيون. partager، فلا بغينا نبارطاجيو كذلك في ان سكاي درايف. exporter en PDF ou XPS. fermer، هنايا غادي يفيرمي لو فيشي اللي خدام فيه. غادي ندير فيشي. كاين دوطخ اوبسيون، يعني قبل ما نرجع كنت باغي ندير نوفو دوطخ اوبسيون في لو كونت. اون اسوس تيم اوفيس، لو غري كلير هو هذا اللي عازل. لو بلون تيبدل غير لي كولور، او لو غري فرونسي لاحظوا تيرجعو بحال هكا تيرجعو بهاد لا كولور. فتيبقى او شوا غادي نرجعو كونت وندير هنا لو غري كلير. d'autres options كما كاتبين هنايا اوبسيون فتعطيني هاد لا بوا دو ديالوج اوبسيون اكسل وفيها بليزيور اوبسيون. ملاحظه هاد لي زوبسيون مهمين اللي كاين هنايا، فلا مشيت تبدلت هاد لي زوبسيون فتتبدل الاكسل، العمل ديال الاكسل كامل تيتبدل. فنهض البال ما نحاولش غير نتيستي بشكل عشوائي، لا نحاول لو تيست. لا كنت غندير لو تيست نعرف شنو تندير. كذلك نحط الكورسور على هاد لو اي اللي كاين هنا تعطيني دي انفورماسيون على هاد لوبسيون اللي كاين هنا كما كاتبين. afficher la mini-barre d'outils lors de la sélection تعطيني مثلا des informations اللي تشرح هاد l'option. غادي ندير annuler، غادي نرجع الفيشير nouveau
ومن بعد nouveau classeur. ملاحظة في le backstage هذه فقط une introduction ولكن فيها plusieurs informations. les informations اللي كاين في le backstage غادي نخدموا بهم في وسط la formation بإذن الله. غادي نعاودو نكتشفوا هاد الأشياء اللي كاين هنايا. فنرجع للانترفاس ديال الاكسل. اول شيء في الانترفاس شنو عندي لا بار دابليكاسيون تنطلق من هذا المكان الى هذا المكان اللي عندي هنايا. لا بار دابليكاسيون تلقى اكسل بمعنى لو نون ديال اللوجيسيال، ولاحظوا هنا لابيلاسيون كلاسور 2 تلقى كلاسور 1 كلاسور 2. كل ما تنحل ان فيشي جديد تيكون مكتوب كلاسور، تتكون مكتوبه كلاسور 1 2 3 الى غير ذلك. في وسط الاكسل تندويو بكلاسور. نعطي مثال بالوورد. في الوورد من تنخدمو تنقولو مثلا عندنا ان دوكيومون في 3 باج، عندي ان دوكيومون تيدوي على ليكونومي سبيل المثال، عندي ان دوكيومون في 50 باج، فنتندويو بلا نوسيون ديال دوكيومون. بالنسبه للاكسل تندويو بلا نوسيون ديال كلاسور، تنقولو عندي ان كلاسور تيدوي على لا كونطابيليتي ديال كذا، او عندي ان كلاسور تيدوي على لو شيفر دافير ديال كذا، يعني تندويو بلا نوسيون ديال كلاسور. كلاسور شنو فوسط منو؟ فوسط منو دي فوي. كيما في الوورد تنقولو مثلا ان دوكيومون في وسط منو 3 باج، ان دوكيومون في 50 باج. هنا في وسط الاكسل تنقولو عندي ان كلاسور فيه 2 فوي 3 فوي 5 فوي الى غير ذلك. غادي نرجع لي فوي وغادي نشرح هاد لي فوي مناش تكون. فلا بار دابليكاسيون اون فوا تنونجسترو لو كلاسور تتمشي كلاسور 2 و تكتب هنا الاسم ديال لونجسترومون اللي اونجسترنا به لو فيشي اكسل. La barre d'outils d'accès rapide, لاحظوا غادي نكليكي على البوطون وهنا personnaliser la barre d'outils d'accès rapide. علاش تصلح هاد la barre d'outils d'accès rapide؟ من تنبغي نكريي un nouveau classeur، لاحظوا فين تمشي fichier nouveau وكليك على nouveau classeur، فنتندير شي 3 كليك ولا 4 كليك. يمكنني نختصر ونجي هنايا ولاحظوا كما كاتبين هنا personnaliser la barre ديالاش d'outils d'accès rapide، بمعنى بحال دي راكورسي. غادي ننزل لوبسيون nouveau ولاحظوا هنايا فقط كليك تيافيشي ان نوفو كلاسور وممكن نخدم به. ما بغيت نحيد هاد لوبسيون ديال نوفو فقط نكليك على البوطون ونقول ليه نديكوشي نوفو، نخلي غير هاد الاشياء اللي عندي هنايا. اون اوبسيون كاينه جديده في 2013 هي هاد لوبسيون ديالاش ديال سوري تاكتيل. فهنا تاكتيل لاحظوا اون فوا هنا كيما كاتبين سوري روبون ستاندار اي كوموند اوبتيميزي بور اون يوتيليزاسيون افيك لا سوري. لاحظوا الفرق ما بينها وبين تاكتيل من تنخدم بليدي كيما كاين هنا. لاحظوا ليسباس ندير هاد الاشياء ديال الانترفاس تاخذ واحد ليسباس باش يمكن لي نافيغي او يمكن لي نبدل لي زوبسيون غير بلو كليك مثلا غير بلو مود تاكتيل هنايا. فغادي نرجعها بالنسبه ليا سوري هنايا باش ترجع بشكل عادي. La barre d'accès d'outils rapide, la barre d'application وهنا دي بوطون اللي تيكونوا في كاع لي لوجيسيال اللي عندكم اليوم فكره. كونيكسيون لا بغيت نكونيكتا مثلا بان كونت اوتلوك باش يمكن لي ندير دي زونجسترومون ويمكن لي نبارطاجي لو فيشي ديالي. بالنسبه هنا من بعد لا بار دابليكاسيون شنو تلقاو دي زونغلي. بروميير اونغلي فيشي اللي تيدينا لو باك ستيج تنرجع بلا فليش. شنو تنلقى دوطخ اونغلي كاين لونغلي اكوي انسيرسيون ميزون باج الى غير ذلك. وكل اونغلي سبيل المثال اكوي تتكون بليزيور جروب. فعندي لونغلي اكوي في لو جروب بريس بابيي بوليس الينيومون الى غير ذلك. هاد لي جروب كاملين تيتجمعوا في هاد لو روبون. فهاد لو روبون هو هاد المكان من اليمين الى اليسار، فهذا هو كامل سابيل لو روبون. اون ريمارك يمكن لي نكليكي على لو بوطون وشنو تنلقى ريدوير لو روبون ما تيبقاش يبان. ولا بغيت نرجع لو ريبون فقط دوب كليك في لونغلي اي واحد من هادو دوب كليك تيتافيشا لو ريبون. او عندي لي زوبسيون هنايا كليك ماسكي اوتوماتيكمون لو ريبون ما تيبقاوش يبانو. افيشي لي زونغلي لاحظوا غير لونغلي بوحدهم او كليك افيشي لي زونغلي اي كوموند تيتافيشاو معاهم كذلك هنايا. اون استوس غادي نبقاو توجور في لو ريبون. اون استوس مثلا غادي نكليكي فقط على الت لاحظوا شنو وقع عطاني لي راكورسي ديال هاد الاشياء كاملين. مثلا بغيت نمشي لانسيرسيون شنو كاتبين هنا اس غادي نكليك على بريسي اس في لو كلافي تدخل الانسيرسيون. بغيت نمشي شي حاجه هنايا فقط بريسي غير لا توش اللي عندي هنايا في وسط لو كلافي غادي نكليك على اكوي هنايا. فهذه اون اوبسيون لا بغيت نخدم بلو كلافي. لا بار دو فورمول عندي هذه كامله سابيل اون بار دو فورمول مهمه وغادي نخدموا بها طول الاكسل باذن الله. كذلك عندنا هنايا ان تابلو ولاحظوا لو تابلو اللي كاين في وسط الاكسل تتكون دي كولون ا بي سي دي الى غير ذلك. تتكون دي لين هنايا وتتكون من اون سيلول.
فهاد لا سيلول هي الانترسيكسيون ما بين اون كولون وما بين اون لين. هنا لاحظوا ملي تنكليكي بحال هكا شنو تيبان؟ هاد لو سي لو نون ديال لا كولون تياخد هاد اللون ولو نيميرو ديال لا لين تياخد هاد اللون. سبيل المثال هنا عندي ا وهنا 9. شنو معنى هادو؟ بمعنى لومبلاسمون ديال هاد لا سيلول شنو تيساوي لا كولون بي وهنا لا لين 6. بمعنى هاد لا سيلول لومبلاسمون ديالها او لادريس ديالها شناهي؟ هي بي 6. تتجمع بحال هكا. لاحظوا هنايا شنو غادي نكتب؟ زون نون ولا مثلا لادريس دو سيلول بغينا نسميو بحال هكا بي 6. بمعنى كل سيلول عندها ان نون خاص بها. هاد لو نون ديال لا سيلول مناش تتكون بلو نون ديال لا كولون سي كيما بان لكم هنا سي، و تتكون بلو نيميرو ديال لا لين 5 كيما بان لكم 5. فتتجمع في كلمه سي 5 بلا ما نشوف بعينيا بي 9. فاون فوا تنكليكي هنا تنمشي نشوف في هاد المكان تنعرف انا فاش في دي 8. في لا بار دو فورمول هنا تنكتبو بلي فورمول ديال ليكسل. اون فوا تنلونسيو ليكسل شنو عندي اون سول فوي هنايا، على خلاف ليكسل 2003 2007 et 2010 par défaut كان عندنا 3 فوي. هنا عندي اون سول فوي ويمكن لي ناجوتي اون دوزيام فوي فقط في هاد لو بلوس اللي كاين هنايا فوي 2 فوي 3. كاع لي فوي تيتشابهو، كاع لي فوي تتكونوا من دي كولون دي لين بطبيعة الحال دي سيلول. هاد لي فوي يمكن نبدل الاسم ديالهم. هنا نكتب جونفيي فيفريي مارس الى غير ذلك. فهاد الاشياء غادي نشوفهم باذن الله في لي فورماسيون او في لي فيديو اللي جايين. لا بار ديتا اللي عندي هنايا كامله شاده من اليسار الى اليمين فيها ان زوم. كاين هنايا ندير زوم افون، كاين ندير زوم اريير، دوطر انفورماسيون دافيشاج. فبالنسبه للانترفاس ديال الاكسل هما هاد الاشياء.